سألني واحد من الغرب مرة من هو المسؤول، هذا دكتور عندنا في كامبريدج علوم سياسية. سألني واحد من الغرب مرة من هو المسؤول عن شروط الحكم عند العرب. قلت الجواب أكمى. يقول ان الحكم في بلادهم يمشي على الأصول، بما معناه صوت المنتخب قانونهم الأسماء. لكني قلت أنت مجتمع فاشل، وش أنت تقول يا أخوك؟ احنا العرب حكامنا من دون ذكر اسماء يجي من بطن أمه للحكم كأنه نبي مرسول، وحنا مبحلقين عيوننا وكبودنا تضمع. سألني واحد من الغرب مرة من هو المسؤول عن شروط الحكم عند العرب. قلت الجواب أكمى. يقول ان الحكم في بلادهم يمشي على الأصول، بما معناه صوت المنتخب قانونهم الأسماء. لكني قلت أنتوا مجتمع فاشل، وش انت تقول يا أخوك؟ احنا العرب حكامنا من دون ذكر اسماء يجي من بطن أمه للحكم كأنه نبي مرسول، وحنا مبحلقين عيوننا وكبودنا تضمى. وازيدك كل يوم نبجله ونعظمه ونقول على أمك رضي الله كأنها الزهراء والأسماء، وبراتب نص راتبكم لكن دخله يجي معقول. شرينا بنجوم اللي ينور ليلة ظلمة. شوف البعد السياسي واقتصاد الدولة المذهول، قصور فاخرها لأصحابنا تشرح لنا الأنماء، وتسدد صاحب البقالة اللي من شهر أو حول، وتشري من الضماد اللي يداوي كل جرح أدمى. من أول لاعب في أول دقيقة دخل أول جول. ثقافتنا كذا حتى احتقرنا العشب والمرمى. من أول لاعب في أول دقيقة دخل أول جول. ثقافتنا كذا حتى احتقرنا العشب والمرمى. ومن الأسمى؟ هل المعقول ولا هل بلا معقول؟ أو أن المجتمع أصلا ما هو مبني على الأسماء؟ لكن له للوجيه اللي تشاهدني أحب أقول بأن الحق أخرس في الزمن ذا، والصحيح أعمى. 100 عام مع العالم نفكر بس دون عقول، وبنينا بالغباء المتراكم دولة عظمى. عطس حاكم من الحكام مرة وانتثر بترول. عطس حاكم من الحكام مرة وانتثر بترول، وصح الشعب فرحة من كثر خيره وجاه غمى. لكن الحاكم البهلول لأنه حاكم بهلول توسخ ثوب حكمه واستطاش وزاد سعر الماء. سلام.